like it، عادي، it's okay. اليوم انتم بدكم تقيموني. اول شيء. okay، بس الصراحة عادي. انا حاحكي الصراحه. okay. انا اخترت اليوم اني البس شيء ملون لانه صيفي، فاللي عجبني انه في الوان في الفستان تبعك. okay. وكثير حلو، وال gold is your color. يعني دائما عيونك بقول الحلوة. في حدا silver، في حدا gold، you're gold girl، فكثير حبيت هالشيء. غيث استغفر الله بكل شيء، بس it's okay. I love الحزام. yeah. لا، كثير حلو. عم حاول. يعني من 10. يعني قديش تعطيني؟ والله حلو، كثير حلو. شيلي شيلك في العم الهوكش. كي دايره؟ لاباس عليك؟ لاباس. صفيت، بدي صف. يشيلوكي بال شفتوا حدا بيقاطع فيديوهات مثلها؟ شفتوا ولا لا؟ نعمل skip للموضوع، it's okay، بنحكي بعدين، نحن حسابنا فوق بالغرفة. المهم اعطي رقم. عشان ما يخيم. من ما 10، 10، 11. قلت له 10 يقول. لا لا. لا، انا متخلفة. قالت له 10 يقول.